مرحبا. اليوم انا هلا لابسه وجاهزة، بدي اطلع بسرعة، فبديت المقدمة بسرعة، فبدي اشرح لكم وين اروح وين رايحة وكل اشي. هلا بس انزل، فانا كثير مستعجلة فبدي اطلع. 할아버지، 들어가. احنا دخلنا سيارتنا، مش قلت لكم سيارتنا كانت خربانة، بدنا الصلاح والمشكلة هاي، المهم صلحناها الحمد لله ورايحين بالسيارة. الجو اليوم موت موت عن جد، كثير شوب. هاي رياض. 거기에서 이제 거리 들어가야지. 아빠 길게 눌러서 그래요. رايحين نطلع. 네가 올린다 그래. 자, 출발. 너무 텐션이 낮네요 여기. 출발. 그럼 내가 담양 추울산이 맞냐? 담양은 추울산이 곧 담양 추울산이에요. 한계산이면 한계산. 엄청 큰데요? 등산해야지 한번. 추울산은 저 담양 쪽으로 가야 해서 뒤로 가야. 여기가 메타 프로방스. 여기 프로방스. 메타 프로방스. 아 프로방스. وهيك هلا وصلنا ميتا بروفانس، مكان اسمه تاميانغ بمدينتنا. هلا وصلناها. فالمهم وصلنا، راح نلفلف كتير كتير اشياء، وانا ما حكيت لكم وين انا رايحة، بس المهم وصلت. بعدين هلا ححكي لكم مكان اسمه تاميانغ في مدينتنا، وفي كتير اشياء هنا وراح نلفلف، وفي كتير مكان تصوير ومكان فخم، والمهم راح تشوفوا كتير اشياء في هذا ال vlog، فخليكم معي بال vlog. يلا نبلش بالفيديو، اصلا بلشنا من زمان بس يلا. هاي تيتا وسيدو قاعدين بيمشوا. هي المكان شوفوا هيك، حاسه المكان حلو، انا اول مرة اجيت عليه بس حاساه حلو من البيوت اللي اشياء زي هيك. 주영, 중영. 이게 뭐야? 마스크 하자? 저거 저 중영, 중영. حسينا المكان كتير شوب، فبدنا نروح على مكان جوا، في مكان تاني بهذا المكان فحنروح عليه، بس كتير شوب مكان. وسيدو كمان نسي الكمامة، واهم شيء الكمامة طبعا، فما ينفعش نروح اي مكان بدون كمامة، فروحنا نشتري الكمامة بسرعة. الجو احسن من قبل بس برضه كتير شوب، بدنا نشرب او ناكل شيء. 네, 여기 앉아요. 그럼 우리가 들어가서 사와요. جينا على السوبر ماركت نشتري شغلة هيك باردة، كتير شوبانة. 할아버지, 그 월드콘? 월드콘 할머니? 할머니도 월드콘? 그거 하나 사야지. ممكن نشتري هيك ثلج ونختار الاشي اللي بدنا نشربه. شوفوا اشتريت ثلج وعصير هيك. 뭐야? 이게 할아버지, 이게 통에다 얼음을 따로 사고 이 주스를 넣어 먹는 거예요. 그건 뭐인지? blue 레모네이드. هاي تبع رياض اعمل، وانا بدي اعمل هان تبعتي. 홍삼 반반? 맛 괜찮다. 아, 이거 맛있다. أول ما وصلنا كان كتير الجو شوب، فعلى طول حكينا نشتري اشي هيك ناكل أو نشرب اشي بارد. هذا مكان مشهور بس عشان الكورونا الناس يعني فيش ناس كتير، حتى كتير قليل الناس. وفي مكان اللي تو شفتوه، بس اللي تو شفتوه هناك كتير شوب، فرح نرجع عليه بعد كمان شوي. فحكينا نروح على المكان الثاني اللي جنبه اللي فيها هوا شوي. 예, 거꾸로. 이게 그 지도구나. هاي المكان يا جماعة اللي حكيت لكم عليه زي الغابة عامل، والمكان المشهور هذا، وحندخل لجوا نشوف ايش فيه. فوصلنا على هاي المكان، يا حلو المكان، حتصور كثير صور هان، يعني مكان مشهور يعني بمدينتنا برضه. لازم كل واحد يتصل على هذا الرقم عشان انه نعرف انه حد احنا اجينا هنا، واذا حدا مصاب كورونا يتصلوا علينا. فالمهم اشترينا احنا ال ticket 66 ببلاش عشان اكثر من 65 سنة، واحنا ماما وانا ورياض. المهم وصلنا هنا. وهذا المكان يا جماعة مشهور عشان في مسلسلات، أغلبية مسلسلات كورية وبالدعايات كتير هذا المكان بيطلع، يعني الناس بيجوا يتصوروا هنا مسلسلات وبالدعايات، فعشان هيك المكان هاي مشهورة أكتر. شوفوا هنا في زي الدراجة بنتلف ترجع لورا، يا شكله بيشتغل على طاقة الشمس، بيشتغل بطاقة الشمس. طيب هاي ريت بيشتغل بطاقة الشمس شكله. ايش دخل طاقة الشمس انك كده تحطي؟ مش عارفة والله، بس انا حاسة هذا الاشي يطلع خطأ، مش عارفة بحس. لا لا سوسو، انت لما تعمل هيك بيجي بيعطي طاقة يعني. هذا مكان هيك تنظيف للبول. 어린이 프로방스 한번 들어가 보자. 오, 여기 멋있다. حسيها الله المكان كتير حلو. شوفوا المكان هيك، حورجيكم هيك جولة بالمكان شوي. هاي في ديناصور. 저 돌아가려면 저기로 돌아가야 된다. 오케이. احنا تقريبا بيت. فخلصنا من جزء من المكان هاي. ايش اسم المكان؟ 어린이 프로방스. لا المكان كله. 메타 프로방스. 메타 프로방스 صح. المهم خلصنا من اول مكان، والمكان هذا كله غابه شجر، فمش عارفه ايش اصور لكم بصراحه، يعني فيش شيء. كل نفس المكان بحسه كل ما ادخل. المهم هنا في هيك، بتعرفوا بيوت كوريا، بيوت كوريا القديمه، شكله هذا اللي بيحكوا عنه اللي كان فيه تصوير مسلسلات واشياء. في طياره يا جماعه، ماشي، مش طياره هي على فكره. 여기서 1박 2일 촬영했대. 아, 여기서 촬영한 거구나. هنا تصوروا هيك قناة تلفزيونية مشهورة كانت في كوريا، تصوروا هاي المكان هان. 1박 2일. شوفوا هنا بيشتروا زي قفل هيك، وبيعملوه هنا هيك بيربطوه، وكتير في هنا هيك حاطين اسمائهم. هذا في مكان تصوير كتير حلو، شوفوا في كافيهات وهيك مطاعم هان. 오 멋있어요. 오 멋있다. هنا في زي مكان اكلات، وهنا كافيه، ويعني في اشياء كثير في هاي المكان. بدي اشتري تشورس من هذا المحل، اكل هيك شويه. 추러스 오리지널 하나 주세요. 네. 이 마카롱들은 얼마 정도예요? 이건 3,500원씩이고요. هلا يا جماعة اشتريت تشورس وماكارون هاي. 예쁜데요? 뭔 색깔이 낫겠냐? 색깔 봐주세요. 그냥 검정색 말고 좀 세트한 색으로 사요. 그럴까? 네. 아 핑크는 너무 그렇고 한 갈색 계열 그런 갈색 이거? 이런 느낌 이쁘지 않아요? 아 엄마 내가 처음에 권한 거. 내가 처음에 이거 권했어. 이 색깔 제일 예쁜데요, 할머니? 마카롱도 샀네. 먼저 끝살라고. 와. 맛있다. 나 한 입 먹자. 그만 좀 먹어. 하나 나도. كيف زاكي؟ على فكرة زاكي طعمه. المهم سيتو اشترى لستو طاقية، ستو عجبتها. طعمه زاكي على فكرة. احنا تقريبا لفينا المكان شوي، مكان كتير حلو. انا دايما كل سنة يعني ما كنتش اجي على اماكن زي هيك للسياحة، فحبيت هذه المرة اجي اورجيكم مكان ايش في مكان سياحة في مدينتنا او في كوريا بشكل عام، يعني تنبسطوا معايا وكأنكم طالعين معايا وهيك. هذا مكان مشهور بيقولوا عنه بيصفوا طابور عشان ياكلوه. 10개, 아, 8개 5,000원입니다. 얼마예요? 잠깐 뿌릴까요? 네네. 6,000원입니다. 맞습니다. 안녕히 계세요. اشترينا من مكان بيقولوا عنه كتير مشهور بالخبز هاي، فاشترينا من عندهم وطلع تلفزيون فحبينا نجربه فاشترينا. 핫도그 그거 안 들어있네요. 맛있다. 맛있는데? هلا اجينا على مكان برضو بامبو. ايش يعني بامبو؟ اخذت شمسية ستو، ستو بتجيب معاها شمسية تاع الشمس، شمسية الشمس. ستو تو جابت طاقية حكت لي خدي انتي حطيها. هاي 같이 햇빛도 별로 없는데. 응? 햇빛도 별로 없는데. 만들어놨는데 여기 박물관이고. 아. 대나무 숲이 있어. 그 대나무 숲길이 있어. 딱 거리 들어가서 딱 걸어다니고. هاي فيها مشهور بالشجر الخيزران. انا برضو لازم نتصل على هاي الرقم عشان يتأكدوا من اللي احنا دخلنا هان يعني. هاي في خريطة هان على الورقة، كتير كبير المكان بس مش عارفة انه حنلف كله ولا لا. 어디 갈 거예요? 우리 어디예요 지금? 지금 여기. 우리 여기 샌드위치. هان احنا هان. 어떻게 이거 다 돌아요? 왜 크냐? حسيت المكان كتير حلو ولطيف هيك. في بتعرفوا يعني اماكن يعني بيوت قديمه كوريه وشجر خيزران، مش عارفه والله توي انا بحثت على النت طلع لي اول مره اسمع بالاسم. طبعا مش حنقدر نلف هذا كله فنقدر نروح عليه بنروح. 오 멋있다 여기 의자. 할머니도 앉으세요. هنا في زي هيك طريق لجوا، هان في زي بحيرة صغيرة. 이러고 있었나? 응. 살았다. أنا في بيت تقليدية كورية. 오 피아노. بعتقدش إنه بيشتغل. هي أساسا مش تركية. أوه في بيانو. 레리코 레리코 한 번 더 해봐. لا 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 كثير كثير دوشة. 아, 다시 다시 다시. 아. اه كثير حلو الصورة. 인스타에 올라갑니다. انا تقريبا الي كثير فترة طويلة ما عزفت بيانو، يمكن اكثر من 5-6 سنين ما عزفت بيانو. كنت متعلمة وانا صغيرة، عشان هيك يعني تقريبا نسيت، بس اللي تذكرته شوية عندي شوية صغيرة اللي بس عزفتها. 여기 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 갈까? 여기 올라가요. 한번 여기 올라가 봐요. يا كثير حلو. شوفوا بالخريطة، هاي المكان كتير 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 كبير، فمش راح نلف كله. تقريبا احنا خلصنا من هاي المهم احنا خلصنا من هاي المكان، حنروح هلا اخيرا. كمان هذا المكان اجى عليه، بتعرفوا قناة تلفزيونية اسمها الباقيل، اجوا هانا تصوروا، زي قناة تلفزيونية اجوا تصوروا هانا، ويعني المكان كتير مشهور هانا برضو. نفسي كنت اروح على مكان اللي تصوروا فيها هذا القناة التلفزيونية، بس احنا كتير تعبانين، مش قادرين جد، مش قادرين بالمرة. وستو سيدو معانا كمان، وهم كمان تعبوا، وانا كمان تعبت اكثر منهم بصراحة عن جد. حنروح، bye.